كان يحب لبنية، متعلق بيها، وخطبها لأكثر من مرة، لكن والدها رفض. ورا شهرين هي تزوجت، مو؟ اللي خط. ها؟ زوجت. تزوجت، ورا شهرين فقد عقله، وهاي نتيجته. هاي سنة ثالثة مصلحة. ورا ما عرست مباشرة، شلون سمع بالخبر مال عرسها؟ خابرته. خابرته؟ إيه. ايه؟ بس لو ساكت هم مشوق. ها؟ هم لو ساكت هم مشوق، خابرها ومشي وديت. صار بي والله بساعتها. صار هي يصيح ويبكي. شنو تكر مثل المرأة هاي؟ إيه؟ ما بيك؟ قال هاي ثانية خلاص، اي نسوان وايد، بنات وايد، تخير. انت تقولي له؟ اي والله، انا وابوه، تخير ايش تريدي؟ نبزك اياها ولا بس هي رجل وذاك الهدف. لو هي لو ماكو. رحنا لابوه، خديناه، خذنا بنات خاله، بنات عمي. قال لا. الله. عقله وقف. يمشي. يمشي من عدد وجدام باليوم. يمشي. يمشي ابويا متر ودود.